السلام عليكم اخواني اخواتي الكرام، نتمنى انكم تكونوا كاملين في صحه جيده. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا واحد الحاجه اللي هي جد مهمه. وقبل ما ندخلوا في الفيديو ضروري قبل تشتركوا في القناه وبارطاجيو في كاع لي جروب، راه اي لي زانفورماسيون كنحطهم راه مهمين بالنسبه لكم نتوما، وراه كيكونوا في الشونتي. يعني كنحاولوا ناخذوا لكم داكشي من الشونتي اللي غيكون في الشونتي، اللي غتمشي نتا وتبدا دوز دي ستاج وشوف واش كاين اللي غيعطيك هاد لي زانفورماسيون ولا كاين اللي ما غيعطيكش. لحقاش كل بلاصه على حسب البلاصه انت اللي غطيح فيها، وعلى حساب اللي شاف اللي معاك يقدر يوريك يقدر ما يوريكش. هادشي كامل كنطيحوا فيه. اليوتيوب دار باش ندخلوا ونستافدوا. المهم بالنسبه لهذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا يعني واحد الطريقه، فيديو خاص بلي نيفو، فيديو خاص بلي نيفو، خاص بواحد الاله اللي كنستعملوها في لي نيفو، الا وهي ميزال كاواتشو اللي كنسمعوه في الشونتي بهذا المصطلح ديال ميزال كاواتشو. هو عباره على واحد تيو بلاستيكي صغير كيعمر بالماء. كنخشيوه مثلا كنديروا سطال ديال الماء، وكان هو كيلعب الدور ديال لاباراي نيفو. الا كانت عندك لاباراي نيفو احسن كتخدم بلاباراي نيفو، ولكن ميزال كاواتشو باش زوين انه ساهل دغيا كيتهز دغيا. لاباراي نيفو خصك تانستاليها، خصك غتعطيك لي نيفو خصك تبقى تحرك بها تانستاليها، ويعني غتصعب عليك شويه الخدمه. ميزال كاواتشو ساهل، وداكشي علاش الاغلبيه كيخدم به. كيكون ساهل في الخدمه ديالو، ساهل باش تهزو، ساهل باش دغيا كتخشيه في السطال ديال الماء، كتعمر السطال ديال الماء كتخشي فيه تيو، وكتعمرو بالماء. كيعمر بالماء، ملي كيعمر بالماء كتهزو يعني من جوج جوايه بجوج على هاد الطريقه. بحال هكا التيو هو هذا، جوج تيوات كتهزو على هاد الشكل حتى يكون عندك الماء مساوي مع هنا. بحال دابا مثلا عندك هاد التيو عامر من الجهه اليمنيه عامر في واحد البلاصه، والتيو اللي في اليسار عامر في واحد البلاصه. خصهم يكونوا متساويين في العماره، يعني شرطه وحده. تما تتعرف بان الميزان الماء عندك ميزان، وكتاكد من العماره ديالو. لا تكون فيه شي فقاعه ولا شي حاجه، ضروري انه خصو يكون عامر بالماء حتى كيدوز فيه الماء كامل. عادي من بعد كنشدو باش نعبر به. شنو كندير به؟ بحال دابا مثلا في الارشيتكت في لي بلون كيبقى يخدم معكم غير بلي نيفو. ملي كتطلع المرحله ديال الزليج ولا شنو غدير انت الفوق، المهم كيولي فيريفي معاك غير لي نيفو. يعني من الاول خصك ملي دير الفونداسيون ديالك وانت طالع خصك تطلع بلي نيفو مقادين، لي نيفو اللي عندك اللي غتخدم عليهم. علاش؟ ودير بحسابك من بعد. مفهوم هذه النقطه؟ انا نشرحها لكم مزيان في الفيديو باش تفهموا اكثر. بالنسبه هنا خديت واحد الشومبر اللي فيها مثلا نيفو 00. انا غنشرح لكم شنو هو النيفو 00. هو اللي عندنا هنا نيفو 00. بحال مثلا كنكون خدام في البلون كيقول لك النيفو 00 هي لا دال ديالك، ياك كتكون انت خدام في الفونداسيون، يلاه طالع بالفونداسيون. خصك دير ديجا حسابك بان النيفو 00 يكون عندك هو لا دال، ولكن غيكون فيني، يعني غيكون بزليجها. الا كان غيدار فيها زليج غتكون بزليجها، ولا كان غيدار فيها الرخام يكون بالرخام ديالها. المهم انت خصك دير الحساب ديالك من بعد. داكشي علاش قلت لك خصك دير الحساب ديالك من بعد. بحال مثلا كان عندك الحفير متر 40 في الفونداسيون، ياك وانت طالع باش توصل للضاله باش توصل للضاله هي نيفو 00. خصك تضرب بالحساب بان نيفو 00 راه غيكون فيني، يعني غيكون بزليج بالرخام. داكشي علاش بالزليج بالفورما بكلشي. يعني داكشي علاش ملي كتوصل للضاله كدير بحساب انك غتخلي واحد 5 سنتيمتر اللي غتكون داخله فيها الفورما ديال لاضال بواحد 4 سنتيمتر، وغتكون داخله فيها الزليجه بواحد 1 سنتيمتر، وعاد غتكون داخله فيها الكولا اللي كتحط عليها الزليجه اللي 2 سنتيمتر كتاخذ ليا. يعني في التوتالمون خصكم تخليو 3 سنتيمتر زائد 4 سنتيمتر ديال الفورما 7 سنتيمتر. يعني تخلي واحد 7 سنتيمتر بحساب في غيكون عندك الفورما، في غيكون عندك الزليج، في غتكون عندك الكولا ديال الزليج اكسيتيرا. هذا هو علاش لي نيفو راه اساسيين. الا ما عندكش لي نيفو راه ما تقدرش يعني تجيري الخدمه وما تعرفش شنو كاين. دابا انت ملي كتدير ملي كيكون عندك النيفو 00 ديالك هو اللي كتخدم عليه من بعد. لي نيفو كاملين ديجا كتكون انت طالع من الفونداسيون كتضرب ليهم على بعض. ملي كتوصل للمرحله ديال الفينيسيون خصك تكون داير بحساب الحوايج اللي غيكونوا عندك من بعد. دابا مثلا باش كتبغي تفيريفي
كتشد مثلا مثلا عندك هذا هو النيفو 00، يعني النيفو عندك 00 في الشومبر، في شي شومبر مثلا عندك هو النيفو 00 ياك. انت شنو كدير؟ كدير ميزان، كتطلع بمترو على النيفو 00 وكدير ميزان الماء وكدوز مثلا هاد الشومبر كامله عندك بمترو كدوزو في الحيط، يعني مترو كدير واحد الكورده، واحد الكورديكس، وكتطلق النيفو ديالك ديال المترو على في ديك الشومبر كامله. من بعد داك المترو هو اللي كتخرج عليه لي نيفو الاخرين. بحال مثلا انا نعطيكم مثال، دابا عندنا النيفو 00 في الشومبر، بغيت نخرج انا في العتبه ديال الشومبر عندي موان 0.02، يعني جوج سنتيم على النيفو 00، يعني هابط بجوج سنتيم على النيفو 00. شنو غتولي دير؟ غتولي تشد ميزان الكاواتشو على حساب داك المترو اللي عندك، كتشد على داك المترو، على ديك الماركه اللي داير انت ديجا، على داك المترو اللي عندك لداخل كتشد عليه ميزان الكاواتشو، ومن بعد كتطلق عندك ميزان الكاواتشو في عندك النيفو موان 0.02. كتشوف كتطلقوا ميزان، يعني مع هذا المترو مع هذه الماركه كتشد داك التيو مثلا، داك الماء اللي في التيو كتشد ديك النقطه ديال الماء اللي في التيو كتشد على ديك الماركه اللي عندك لداخل في الشومبر، ومن بعد كتخرج التيو على برا وكتشد ميزان على الداخل. من بعد كدير واحد بحال نديرو بحال شي خشبه مادريه، كدير مادريه ديالك بحال هكا وكتماركي عليها الماركه ديالك اللي غتكون عندك مترو، اللي هي المترو لداخل. كتماركي داك المترو، هذاك المترو كتهبط عليه بشحال على حساب مثلا ماركيتي مترو ولقيتي مثلا، ومني عبرتي من المترو النيفو اللي على برا في الطيراس على برا لقيتي مثلا مترو، خصك نورمالمون تلقى مترو و 7 سنتيم زائد 2 8 9، خصك تلقى مترو 9 سنتيم. يعني انت مني غتماركي من المترو من ديك المترو اللي هي ماركه لداخل تماركي على برا بالنسبه لميزان الكاواتشو، خصك من ديك الماركه اللي ماركيتي عليها بالنيفو لداخل، خصك من ديك الماركه لتحت تلقى مترو و9 سنتيم. علاش تلقى مترو 9 سنتيم؟ خصك تلقاه هنايا، تلقاه هنا، خصك تلقى من هنا من الراس للراس خصك تلقى مترو و9 سنتيم. علاش؟ انا غنشرح لكم علاش. ديجا خرجتي، انت كتكون ديجا خرجتي الماركه ديالك، ديجا درتي الميزان ديال الماء ديالك وخرجتي على برا المترو ديالك ياك، وانت خصك تجي هابط على النيفو 00 بجوج سنتيم، وجوج سنتيم خصها تكون فيني، يعني خصك تخلي 7 سنتيم اللي داخل فيها، خصك تخلي 7 سنتيم، خصك تخلي 7 سنتيم اللي داخله فيها الفورما وداخل فيها الزليج وداخل فيها الكولا، كيما الكولا ديال الزليج اللي كنديروا فوقها الزليج، يعني 7 سنتيم، وعاد 2 سنتيم اللي هابط بها على النيفو 00 هي 9 سنتيم. يعني انت خصك مني تعبر من الماركه، تعبر شنو سميتو لاضال عندك هنايا في الطيراس هنا على برا، كتلقى مترو 9 سنتيم. الا لقيتي مترو 9 سنتيم غتعرف بانه راه داكشي اكزاكت، يعني مترو 9 سنتيم كتقول بان 7 سنتيم غتمشي ليا مع الفورما مع الزليج مع الكولا ديال الزليج، اييه وغيبقى هابط بجوج سنتيم على النيفو 00 مزيان. اذا هنا مزيان كتقول هنا مزيان. نفس الشيء كتمشي مثلا وكتبغي تخرج، كتبغي تخرج مثلا حتى مثلا عندك شي لا بيسين هنايا ياك، عندك بيسين هنا بغيتي تخرج ليه لي نيفو، يعني خصك تخرج من نيفو 00، يعني من نيفو 00 خصك تخرج البيسين. مثلا عندك في الفم ديال البيسين هنا عندك ناقص 0.05، يعني عندك هابطين على النيفو 00 ب 5 سنتيم. نفس لا ميثود عاد ديرها، يعني راه غتجيب ميزان الكاواتشو من الماركه اللي عندك لداخل من المترو، غتخرجوا لهنا وغتخرجوا لهنا وغتزيد لهنا، يعني ومني غتشد ميزان عاوتاني غتشد ميزان الماء مع هاد الماركه اللي درتي هنا اللي هي درتيها نيفو، وتشدها وتلقى هنا شحال خصك تلقى. ركزوا معايا، راه لي نيفو هما الاساس في اي بروجي، وكتكون فيهم الصعوبه والصعوبه حتى في الفهم. شحال خصكم تلقاو هنا هابط على النيفو 00 ب 5 سنتيم، خصكم تلقاو 7 سنتيم ديال اللي غتكون يعني غتكون فيني 7 سنتيم، غيكون فيها زليج، غيكون فيها فورما، غيكون فيها كولا، الكولا ديال الزليج،
وعاد 5 سنتيم اللي غيكون هابطه على النيفو 00. يعني عاد 5 سنتيم اللي غنهبط بها انا على النيفو 00. يعني في توتالمون 5 سنتيم و7 سنتيم هي شحال؟ هي 12 سنتيم. 12 سنتيم. وعاد المترو ديال الماركه خصني من الماركه مع نخرج حتى الفم ديال البيسين هنا خصني نلقى مترو فاصله 12 سنتيمتر. حتى لهنا مزيان نلقى مترو فاصله 12 سنتيمتر. هاد المترو فاصله هكا كنخرج لي مارك ديالي وهكا كنخرج لي نيفو ديالي باش كنبغي نفيريفي واش لي نيفو هما هادوك ولا ماشي هما هادوك. ومن الاول ملي كنكون قلت لكم طالع في الفونداسيون على حساب الحفير اللي كيكون عندي وكنطلع اللادال كنعرف بان مثلا عندي اللادال عندي فيها النيفو 00 كنضرب بحساب مثلا غنخلي داك 7 سنتيم اللي غتبقى عندي ديال الفيني. يعني 7 سنتيم اللي غيكون فيها زليج غيكون فيها فورما وغيكون فيها كولا ديال الزليج. واش تفهموا هذه النقطه؟ من بعد باش ندخل النيفو ديالي 2 متر و20 ديال البيسين شنو غادي ندير؟ غنشد ميزان الكاواتشو متر و12 سنتيم لقيتها هنايا. اذا شحال خصني نهبط انايا باش نهبط على النيفو 00 ب2 متر و20. نهبط عليها ب2 متر و20. يعني انا نهبط على 00. انا هذا 00 عندي هو هذا 00. انا خرجت 00 هو هذا عندي. يعني متر و 12 سنتيم هو 00. يعني شحال خصني نزيد نهبط؟ متر و 12 سنتيم عاد نزيد نهبط ب2 متر و20. يعني شحال خصني نهبط؟ خصني نهبط من هذه الماركه ديالي ديال النيفو حتى لتحت. شحال خصني نهبط؟ خصني نهبط بمتر و 12 سنتيم زائد 2 متر و20. هي 3 متر و 30 3 متر و 32. يعني خصني نهبط هنا خصني نلقى 3 متر و 30. 3 متر و 30. ولكن 3 متر و 30 اللي خصني نلقى. وعاد نقطه اخرى وعاد كنضرب بحساب عاوتاني شنو غيكون عندي في البيسين. مثلا غيكون عندي الفورما ديال البيسين اللي غتكون مثلا واش ب5 سنتيم واش ب7 سنتيم. شحال فيها على حساب 7 سنتيم مثلا غدير في الفورما ديال البيسين حتى ل 8 سنتيم. وعاد من بعد كاين مثلا غيكون عندي الفيني ديال البيسين مثلا غيكون بداك البيضق مثلا اللي كيكون في البيسين حتى هو زليج ديال خاص بالبيسين. عاوتاني شحال في الديامتر ديالو شحال في الارتفاع ديالو. هكا كنضرب الحساب ديالي شحال غيبقى عندي انا في مثلا باش نهبط النيفو 2 متر و20. شحال خصو يبقى عندي؟ انا قلت 3 متر و30. عاد خصني نزيد مثلا 8 سنتيم الفورما زائد سنتيم نزيد مثلا حتى 10 سنتيم. 10 سنتيم كتبقى عندي نلعب بها في البيسين. يعني فيني 10 سنتيم فيني. يعني بحال غتقول 3 متر و40. 3 متر و40 تعوض 3 متر و30. 3 متر و40. 3 متر و40 هكا باش كنشد لي نيفو ديالي. يعني خصني نهبط من الماركه حتى الارض ب 3 متر و40. علاش؟ تحسبا لان ما خصنيش نهبط باش نزيد غير 2 متر و20. لا خصني نزيد 2 متر و20 وندير تحسبا شنو سميتو بحساب ان غيكون عندي 2 متر و20 فيني. يعني غيكون عندي فيها زليج فيها فورما فيها كلشي. هو كيقول لك كاع لي نيفو اللي كيعطيهم لك لي زارشيتيكت كيعطيهم لك النيفو فيني. يعني شنو ما كان مستعمل في داك مثلا مستعمل رخام خصك دير عاوتاني بحساب الرخام كيكون عريض شويه بواحد 4 سنتيمتر اللي كتكون في الرخامه. يعني هذا الشيء اللي كيولي يلعب بالفورما كتولي انت دير حساب لهذا الشيء هذا. واش مفهوم هذه النقطه؟ هكا كيفاش كنخرج لي نيفو ديالي. وهذا الفيديو درتو خاص غير لي نيفو. مازال نشوفوا شي حوايج في لي نيفو. مازال نركز لكم على لي نيفو بزاف حقاش لي نيفو هما اللي كتحتاجهم هما الاساسيين. نتمنى لكم ان شاء الله الا عجبكم الفيديو ابوناو معنا في لاشين وبارطاجيوه كاع لي جروب.